الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا رب لا أضل وعليك هدايتي، ولن أفتقر ومن عندك وسعي، ولا أطغى وبيدك إصلاحي. مولاي بباب مغفرتك وفت، ولسعة عفوك قصدت، وإلى تجاوزك اشتقت. يا رب هل إلى حسن خلق من سبيل، وإلى أنوار جودك من دليل؟ يا من أصلحت قلوب عبادك بجميل محبتك، ونقيت ألسنتهم بذكر عظمتك، وجعلت لا مفزع لهم منك إلا إليك، ولا معبود يعبد سواك، يا من لا نغيب عن نظره طرفة عين. مولاي يضيق صدري بما يطرأ لي من أحوالي، فلا تنطق لساني بما يسقطني من عينك يا ذا الجلال والكمال. فإن حسناتي منك وسيئاتي مني، فادفع اللهم ما هو مني بما هو منك يا أكرم الأكرمين.